يو السلام عليكم اخواني واخواتي ومرحبا بكم. قلت لكم السيمانه اللي فاتت ديجا كنت هضرت وتكلمت على كلمه بانديميا. قلت لكم مره منا لواحد السيمانه غادي تسمعوا هذه الكلمه وغادي توليو تسمعوها. ودابا لورغانيزاسيوني مونديالي دي لا سانيتا، يعني المنظمه العالميه للصحه، يعني علنت بها اوفيشالي بانها راه بانديميا، وبان راه ما عمر شي فيروس وصل هاد البانديميا هذه. ما عمر شي فيروس طلع باش يوصل البانديميا. دابا ولات بانديميا، كلمه بانديميا بان المساله خرجت على السيطره ووصلت للعالم كامل، يعني ما بقاش محجوزه في واحد المكان معين ولا في واحد لا ريجون معينه ولا في واحد الجهه معينه. لذلك اخوتي حنا كجاليه مغربيه هنايا في ايطاليا خاصنا نتعاملوا بمسؤوليه. بمسؤوليه كل شيء نجلسوا في ديورنا، نخرجوا الا للضروره. يعني كما كتشوفوا فيا انا دابا راني ماشي في الاستوديو ديالي اللي كاين في الفيلاج اللي حدايا. للاسف وليت كندير، يعني استعدت باش نولي ندير اللايفات وندير لي فيديوهات بعيد على الاستوديو ديالي. وكل شيء خاصنا نضحيو، كل شيء خاصنا نضحيو من اجل تجاوز هذه المحنه هذه اللي كنمروا منها هنايا في ايطاليا. حنا ما خايفينش، الخوف من الله سبحانه وتعالى، واللي مكتب الله لنا في الرزق، واللي كان الله مكتب الوفاة ولا مكتب الموت مرحبا بالموت من عند الله سبحانه وتعالى. ولكن خاصنا ناخذوا الاحتياطات ديالنا. للاسف الشديد اخوتي باقي هذه الكلمه ديال المسؤوليه ما وصلاش لكاع المواطنين ديالنا. لذلك كنطلب من الاخوان والاخوات المغاربه اللي في ايطاليا يعني نبهوا بعضياتنا ونوريوا لبعضياتنا. كاين ناس انكوشينتي عندهم لينكوشينسا تجاه هذا الموضوع هذا، اللي باقيين ما واعينش بالامر مزيان، وباقيين كاين اللي باقي كيعتبروا كذوب، كاين اللي باقي كيعتبر القضيه راه ساريه. وهذا الفيروس راه ماشي انفلونزا كما قالوا لنا في الاول، ولكن مرض كيؤدي الى الوفاه يعني. ونحاولوا ناخذوا الاحتياطات ديالنا. راه دابا المشكل فين كاين؟ المشكل كاين ملي كتاخذ هذا الفيروس هذا كتبقى اسيمتوماتيك واحد 10 ايام، وهذيك 10 ايام الانسان اللي كيكون حامل الفيروس كيعطيه للاخرين. لذلك كنوجه نداء للجزيره ديال الطاليان كامل. الجزيره ما تبقوش تخليو لا فولا عندكم، يعني دخلوا بالواحد يتقدى ويزيد بحاله. ما تبقوش ديروا هذيك الفوضى. في خاصنا نكونوا مسؤولين في السلوك والمعاملات ديالنا باش ما ناديوش بعضياتنا، ونديروا الماسكات البروتيكسيوني ملي نخرجوا نمشيو نتقدى ولا نخرجوا نمشيو نقضيو الغرض ديالنا. راه غادي يجيو الماسكات، يعني غادي يجيو طاليان، غادي يجيو ملايين ديال الماسكات في هاد الايام هذه، في هاد السيمانه هذه غادي يدخلوا دوك الماسكات ديال انتي فيروس. حاولوا تستعملوا تاخذوا الوقايه ديالكم وغسلوا يديكم وما تمشيوش الاماكن المزدحمه وما تمشيوش للطواليطات العموميه، وردوا البال فين كتحطوا يديكم، حيث الفيروس كينتقل ماشي غير عبر التنفس، يكون واحد يتنفس عليك ولا يعطس عليك ولا تتكلم معاه ولا تعنق ولا تسلم عليه. كينتقل حتى من مكان لمكان. مثلا ملي كتمشي تقدى شي حاجه، ملي كتمشي للسبورتيلو ديال البنكومات بغيت تشري الفلوس ولا تقضي الحاجه، ولا كتمشي للسبورتيلو تبغي تاخذ الكارو ولا تاخذ شي حاجه من هذا المقام، ملي كتشد الفلوس غسل يديك، ملي كتقيس تشد الفلوس غسل يديك. والتليفون ديما تا هو نمسحوه، داك التليفون تا هو راه كيكون حامل الفيروس. انا اليدين ملي كيمسوا الفيروس كيمسوا التليفون، تغسل اليدين وكترجع تقيس ثاني التليفون، كيبقى الفيروس في التليفون. لذلك اخوتي كونوا مسؤولين في السلوك والمعاملات ديالكم، ونقصوا من ديك السلام، حيدوا السلام حيدوها. يعني كما قال البروفيسور جوزيبي كونتي، يعني ريستيامو ديستانتي اوجي بير ابراتشارشي دوماني. تيدوز هذه المحنه هذه ونتجاوزوا هذه الازمه هذه، عاد نتعانقوا نتسالموا. كما معروف علينا احنا في التقاليد ديالنا كناكلوا في طاسيل واحد، نشربوا من كاس واحد، كنتعانقوا نتسالموا. عندنا واحد الثقافه جميله وزوينه ديال التلاحم وديال لا فيشينانسا مع بعضياتنا. ولكن حضيوا روسكم، راه كاينه بانديميا، كاينه بانديميا. والخطر اللي خايف منه انا هنا في ايطاليا وهي يتصاب واحد من المغاربه ويبقى يسلم ويدور ويتعانق وداك الشيء الازدحامات وداك الشيء حتى كيعطي داك الفيروس كلشي وكيطيحوا 100 في دقه. لان ما عندناش كنديروا ليها وما عندناش كيفاش نتعاملوا. حنا ملي كيتوفى الانسان كنبغيو نصيفطوه للبلاد، البلاد كيتسناو الجثه تجي عندهم. ما نطيحوش في هذه المشاكل هذه. حاولوا اخوتي ما نطيحوش في هذه المشاكل هذه. حاولوا اخوتي نخليو البال ديالنا ونكونوا حضاريين بلا الارميز. وانا ماشي كنقول لكم هذا الشيء باش نخلعكم ولا باش نصدمكم ولا باش، بغيت نانفورمي الناس ديال الجاليه المغربيه خوتي هنايا بما يحدث بالواقع اللي كاين كنعيشوا به دابا. خاصنا كلنا نديروا الدور ديالنا. الامر ما بقاش بيد الطباء ولا بايد المسؤولين ولا بيدينا حنايا المواطنين. حنا
سلوك والمعاملات ديالنا يكونوا مسؤولين ومحدودين، ونحدوا الرجل ونحدوا ما نخرجوش من الباب ديال الدار الا للضروره. انا عارف ان كاين ناس خدامه، كاين ناس عندهم نون اريفونا فيني ميزي، ما عندوش فاش يوصل. انا عارف كاملين سيامو توتي نيلا ستيسا باركا، كاملين في نفس السفينه، احنا كاملين في نفس السفينه، لذلك خاصنا نصبروا. وان شاء الله ايطاليا من بعد هاد المحنه هذه غتخرج بيو فورتي، اكثر قوه غتخرج، وغادي نهضوا نوضه وحده. يعني نجلسوا دابا كاملين ملي نوضوا نوضه وحده باش ان شاء الله تنهض هاد البلاد وتجاوز هاد المحنه هذا، ونكونوا حنا المغاربه عطينا المساهمه ديالنا، عطينا الماكسيموم ديال السوليداريتا ديال التضامن مع ايطاليا ومع الشعب الايطالي لكي يتجاوز من هاد المحنه هذه. Tutta l'Italia a casa, tutti gli italiani a casa, tutti i cittadini a casa. Stiamo distanti oggi per abbracciarci domani. نديروها من اجل المستقبل ديال وليداتنا، ومن اجل المستقبل ديال هذه البلاد السعيده وهذا البل بايزي اللي حنا عايشين فيه، اللي موفر لنا كل الخير، موفر لنا الحريه والكرامه والعيش الكريم والديمقراطيه، وعايشين فيه كمواطن ومواطنات احرار هنا في ايطاليا. لذلك اخوتي كنطلب منكم كاملين نفس dobbiamo muoverci tutti allo stesso modo، نتحركوا كاملين بنفس النمط، بنفس الاتجاه، بنفس الستيل، كاملين يد في يد باش نصلحوا المجتمع، يد في يد باش حنا المغاربه الجاليه المغربيه la comunità marocchina in Italia diamo il nostro sostegno, diamo la nostra solidarietà al popolo italiano, agli italiani e all'Italia in questo momento difficile. Dobbiamo essere uniti, dobbiamo essere tutti insieme, dobbiamo lottare tutti insieme in questo male. Restiamo a casa, restiamo tutti a casa, tutti a casa, tutti a casa. نقصوا من السلام المغاربه، نقصوا من السلام، ما تبقاوش تسلموا تصافح بيديك. وواحد مساله اخرى، كاينين اللي قوات، انا شريت جوجباكيات 100 غوانتي دايرين 3,50 €. يعني ملي نبغي نقضي الحاجه ولا نخرج للضروره ولا نخرج للعمل ولا نخرج لاي حاجه، كندير هذوك اللي قوات، يعني كنديرهم كبروتيزيوني بير لي ماني باش الفيروس ما يقيش لي يدين، ومن بعد يدين نوصلوا لوجهي وندخلوا ونمرض راسي ونمرض المجتمع ديالي والعائله ديالي. هاد لي كوانتي اوزات جيتا بحال ديال الطبيب كنستعملهم انا، ندير لكم باكيه في الطوموبيل وباكيه في الدار وباكيه عندي في البيرو. ملي كندخل في الاستوديو عندي باكيه اللي كنديرها كنحملها، كنحمي نفسي وكنحمي المجتمع ديالنا. عندنا كلشي المسؤوليه نديروها من اجل الناس المسنين، من اجل الناس اللي عندهم اللي ضعاف اللي ما يقدروش يستحملوا هذا الداء هذا، باش نتجاوزوا هذه المحنه هذه، باش نافرونتيو، باش نكافحوا كاملين. انا عارف ان كاينين الناس ما عندهمش الاوراق، كاينين الناس ما خدامينش، كاينين الناس في حاجه الى الخدمه والى التحرك ويخرجوا. غنحاولوا نصبروا ونعضوا بسناننا ونحاولوا نجاوزوا هذه المحنه هذه، باش نحبسوا كل شيء اليوم باش نبداو خدامين غدا، باش غدا نتجاوزوا هذه البانديميه هذه. والطاليان ان شاء الله غتكون رمز ديال النجاح للعالم كامل من ديال يتجاوز هذه المحنه هذه في اقل وقت وفي اقرب وقت ممكن. يعني نتجاوزوا هذه المحنه هذه. والناس اللي ما عندهمش الاوراق وكانوا كيتكلموا على السالانتوريا وهذه والى اخره، الى فاتت طاليان هذه المحنه غادا دير شي حل حتى مع الناس اللي ما عندهمش الاوراق، لان غاديين يخرجوا باغيين يساعدوا الاقتصاد اللي غاديين يحتاجوا، يعني الاموال يدخلوا غاديين بارفورسا يديروا ان شاء الله حل. عندي امل كبير الى نجحت في هذه المساله ديال هذا الحجر الصحي اللي حنايا تحته كاملين دابا توتا ايطاليا ان كازا، الى نجحوا وخرجوا من هذه المحنه هذه ان شاء الله غادي يديروا حل حتى الناس اللي ما عندهمش اوراق. انا اكيد انا عندي امل كبير بان غادي يكون واحد القانون تتجاه الناس اللي ما عندهمش اوراق، لان كنقول خوتي واخواتاتي المواطنين المغاربه، لكم مني كل التضامن، وانا معاكم بروحي وبقلبي، لان كنحس بالمعاناه اللي كتمروا منها. هي ديجا كانوا معاناه بلا ازمه، بلا ايمرجنسا كورونا فيروس، كنتوا كتعانيوا وانا كنت معاكم، وغادي نبقاو مع بعضياتنا ان شاء الله كاملين يد وحده ان شاء الله باش نتجاوزوا هذه المحنه هذا في جانب المجتمع المدني الايطالي اللي غادي كيقاوم في هذه المحنه هذه بكون كوراج وكون ديترميناسيوني. غادي كنتجاوزوا في هذه المحنه هذه. صبروا كاملين. راني قلت لكم السيمانه اللي فاتت، قلت لكم السيمانه الجايه غتسمعوا كلمه بانديميه يعني ولات فوري كونترولو في العالم كامل. لذلك كتبقى الكره لينا حنايا المواطنين باش نتجاوزوا هذه المحنه هذه ونخرجوا منها بنجاح ان شاء الله، ونخرجوا اكثر قوه من بعد هذه المحنه. Stiamo 20 giorni a casa lontani in modo da poterci abbracciare domani tutti vicini. Tutti insieme ce la faremo. Tutti insieme ce la faremo. Tutti insieme dobbiamo restare a casa. Tutti
اكازا ونخرجوا الا للضروره. وملي كنقول الضروره كنقصد تجيب الدواء ولا كتمشي للسبيطار ولا تمشي للخدمه، لا غير لا غير. وراه كاينه واحد لاوتورتيتير سيرتيفيكاسيوني كدار كتكومبيلا، يعني عطاوها لكاع لكم باش الا بغيت تخرج من كوموني لكوموني خاصك تصرح فين غادي واشنو غادي دير وعلاش وكيفاش. وهاد لي ميزور اللي خداو هاد الاحتياطات يخداو في صالح العام وفي صالح الجميع من اجل الصحه ديالنا، لان هاد البلاد كتحترم المواطنين والصحه ديالهم. الصحه ديال المواطنين كتجي قبل كل شيء. وما تثقوش بلي كومبلوتيسي اللي يقول لكم هنا امريكان ما عرفت شنو ديروا من هكا البيولوجيه هادي لورديني مونديالي داك التخربيق الخاوي اللي نون سيرفي نيانتي. سيروا مع لا فيرسيوني اوفيشالي ولا بغيتوا الاحداث شدوها من الوقايه المدنيه. راه الحالات فاتوا 12000 وهادو غير اللي حاسبينه، اما راه كاينين كثار من 12000. يعني كاينين تريفولتي طانطو اللي باقيين ما داروش طامبوني، يعني لي بوزيتيفي لهاد الفيروس هذا. لذلك كونوا حذريين وكونوا مسؤولين وحوضوا المسؤوليه ديالكم في المعامله ديالكم باش نخرجوا من هذه المحنه ان شاء الله اقوى من الاول. شكرا لكم اخوتي على حسن المتابعه، كنحييكم كيف ديما. كان معكم خوكم جواد الخزازره اكسبو من مدينه نابولي، والسلام عليكم.